السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذه الحصه اللي غادي نديرو فيها مجموعه ديال التمارين اللي تتعلق بحركه دوران جسم صلب غير قابل للتشويه حول محور ثابت مومون دو روتاسيون دان سوليد انديفورمابل اوتور دان ماكس فيكس. دابخي غادي اول حاجه غادي نديرو باش نحاولوا نتفاهموا كيفاش غادي نخدموا هذا. اذا غادي نخدموا مجموعه ديال التمارين. غادي نبدا بالتمرين الاول اللي غياخذ لنا واحد المده زمنيه طويله. علاش؟ لان كل حاجه في التمرين غادي نحاول انني ندير مراجعه للدرس، يعني غنشوف التمرين غنقرا السؤال وكل حاجه قريتها في السؤال غادي ندير واحد المراجعه للدرس اللي غادي نرجعوا ليها. طيب خير، اذا اول حاجه غادي نطبقوا ليها هو تمرين واحد. اذا غادي نقرا لكم تمرين واحد. يدور قرص قطره الذاتي تساوي 18 سنتيمتر حول محور تماثلي بحيث ينجز 30 دوره في الدقيقه. اذا السؤال الاول تطلب مني احسب السرعه الزاويه بالوحده راديان بار سكوند. اذا باش نشوفوا شنو عندنا في المعطيات وشنو عندنا في الدرس. اذا المعطيات اللي عطاوني واحد القرص اللي تيقوم بواحد الدوران حول محور ثابت دلتا. اذا اشنو هما المعطيات اللي عطاوني على هذا القرص؟ اذا اول معطى عطاوني هو لو ديامتر دي اللي هو القطر ديالو. اذا دي ايكال 18 سنتيمتر. اشنو غادي نديرو حنا بالدي؟ اشنو غنديرو حنا بالقطر؟ اذا جميع العلاقات اللي عندنا داخل فيهم لو غايون الشعاع اللي هو دي على جوج. اذا 18 على 2 اللي هي 9 سنتيمتر. غنحولها للنظام العالمي للوحدات هي 9 في 10 أس ناقص 2 متر من سنتيمتر للمتر. اذا اول حاجه حددت الشعاع. ثاني حاجه عطاوني قالوا لي بلي هذا القرص كيدور بواحد 30 تور بار مينوت. اذا هادو هما المعطيات اللي عطاونا واللي غادي نخدمو بهم. اذا اول حاجه طلبوا مني هما السرعه الزاويه. اذا غادي نبدا لنحدد السرعه الزاويه. السرعه الزاويه كيف ما تنعرفوا ترمزوا ليها باوميغا. اذا شنو هي العلاقه ديال السرعه الزاويه؟ فهي اوميغا تساوي دلتا تيتا على دلتا تي. اذا اوميغا تساوي الزاويه المكسوحه على المده الزمنيه. الا بغينا نحددوا اوميغا ديال واحد الجسم صلب في دوران حول محور ثابت، عندنا محور و اكس هنا و ايكغيك. هاد النقطة مثلا ام غدوز من ام ان حتى ام دو. اذا الا بغينا نحسبو هنا السرعة الزاوية كنشوفو دلتا تيتا اللي هي هادي، هي الزاوية هي دلتا تيتا الزاوية المكسوحة على المدة الزمنية. المدة الزمنية هنا غتكون لانستون تي ان ولا لحظة تي دو. تي ان تي دو ناقص تي ان هي دلتا تي. دقيق. اذا هادشي اللي شفنا في الدرس. دابا غادي نجيو الدرس ديالنا هنا. شنو قالوا لينا؟ 30 تور بار مينوت. عطاوني عدد الدورات وعطاوني المدة الزمنية اللي تنجز فيها الدورات اللي هي 30 تور. اذا غادي نجبدو دلتا تيتا. كيفاش غنديرو دلتا تيتا؟ كاين واحد العلاقة اللي تقولنا بلي راه دلتا تيتا تساوي 2 بي ان، بحيث ان هو عدد الدورات المنجزة. عدد الدورات المنجزة دلتا تيتا تساوي 2 بي ان. في المثال إلى هذه النقطة ام ان دارت دورة كاملة، إذا شحال غتكون الزاوية المكسوحة؟ هي 2 بي. دقيق. إذا ام ان غتجي لي دورة كاملة غتكون الزاوية المكسوحة هي 2 بي. إذا غنعوض ان بواحد غتبقى لي دلتا تيتا هي 2 بي، يعني دورة كاملة عدد الدورات غيكون هو واحد. في المثال عندي نصف دورة، يعني غادي تنساق ليا ام ان مثلا من هنا من هذه النقطة ام زيرو غتوصل لهنا. إذا شحال هي الزاوية اللي كسحات؟ هي بي. دقيق. هنا بي سور 2، هنا 3 بي سور 2 وهنا 2 بي. إذا فاش غادي نمشي النقطة ام من ام زيرو حتى لهاد
النقطه يعني الزاويه المكسوحه غتكون هي بي. شحال عدد الدورات؟ شحال من دوره دارت؟ نصف دوره اللي هي 1 على 2. اذا مثلا غناخذ نصف دوره ان تساوي 1 على 2. وغادي نجي غادي نعوضوها في دلتا دلتا ديالنا، غتعطيني 2 بي نضربها في 1 على 2 هي بي، لان 2 غتختزل مع 2 غتبقى ليا بي. تبقى اذا نصف دوره راه غادي تكسح لي واحد الزاويه اللي هي بي. دابا نرجعو للسؤال ديالنا. اذا عندنا قلنا دلتا دلتا هي 2 بي ان. اذا هاد العلاقه جد مهمه مقسومه على دلتا تي اللي هي المده الزمنيه. إذا نكتب اوميغا تساوي 2 بي ان اللي هي 2 بي، عدد الدورات المنجزه هو 30 مقسومه على شحال نجزاتها 1 مينوت اللي هي 60 سكوند، 2 في 30 اللي هي 60 بي مقسومه على 60 غتبقى ليا بي اللي هي 3.14 راديان بار سكوند. اذا هذه هي السرعه الزاويه ديالنا. دابا غادي ندوزو التحويل ديال 1 مينوت يعني دقيقه شحال تساوي ليا 60 ثانيه اللي هي 60 سكوند. اذا حنا حددنا اوميغا اللي هي السرعه الزاويه. اذا حددنا السرعه الزاويه شنو غادي نديرو؟ غنجيبوها هنا المعطيات ديالنا، غادي نضيفوها الان ولات معروفه مبقاتش مجهوله، هي 3.14 راديان بار سكوند. وحده ديال السرعه الزاويه هي راديان بار سكوند. الزاويه هنا ما تنخدموش بالدوغري، تنخدمو بالراديان. غادي نشوفو طريقه التحويل. دابا غادي ندوزو السؤال الثاني ديالنا. اذا السؤال الثاني اشنو تيقول لنا؟ السؤال الثاني تيقول لنا استنتج التردد ودور الحركه. اذا بغينا نحددو التردد والدور، اذا هنا غادي نعطيكم واحد المثال ديال واحد الجسم صلب في دوران حول محور ثابت اللي هو القوس. غناخدو دائما نفس المثال لانه هو ابسط مثال يمكن لينا نفهمو به. اذا عندي واحد لو بوين سميوها هاد المره جي. اذا هاد لو بوين جي شنو دير؟ كدير واحد لو موفمون دو روتاسيون اوتور ديال هاد لاكس. باقي اذا كدير واحد حركه دوران حول هاد المحور دلتا. اذا الدوره الاولى غنديرها في 1 سكوند، الدوره الثانيه غنديرها في 1 سكوند، والدوره الثالثه غنديرها في 1 سكوند. يعني اشنو تدير؟ تتنجز ليا نفس الدورات خلال نفس المدد الزمنيه. علاش؟ لان السرعه الزاويه اوميغا كتساوي 3.14 راديان بار سكوند، فهي السرعه الزاويه كي دايره ثابته. هنا عندي السرعه الزاويه ثابته، يعني هذه النقطه هذه فهي تنجز ليا نفس الدورات خلال نفس المدد الزمنيه، يعني تكسح ليا نفس الزوايا خلال نفس المدد الزمنيه، وبالتالي تنقولوا بلي راه حركه الدوران منتظم. اذا بما ان حركه الدوران منتظم فهي عباره عن واحد الحركه دوريه، يعني الجي غدير واحد الدوره وغترجع بلاصتها، يعني تكون بواحد الحركه واحد الحركه في واحد المده ديال تطبيق مثلا 1 سكوند، غتعاود نفس الحركه في 1 سكوند، الحركه تاتي في 1 سكوند. اذا شنو تدير؟ فهي تتبقى تعاود نفس الحركه ديالها خلال نفس المدد الزمنيه، وبالتالي حركه الجي غتولي حركه دوريه. اذا الحركه الدوريه عندها جوج حوايج، عندها التردد وعندها الدور تي. اذا غادي نحاولوا نشرحوا دابا التردد والدور. اذا غادي نبدا بالدور. الدور تي الوحده ديالو هو السكوند، فهو عباره عن مده زمنيه. اذا قلنا الدوره الاولى غتنجز ليا مثلا في 1 سكوند، الثانيه في 1 سكوند، الثالثه في 1 سكوند. اشنو تيبان ليا؟ المده الزمنيه اللازمه لكي تنجز نقطه من جسم صلب في دوران حول محور ثابت دوره كامله ثابته. يعني الا كانت في 1 سكوند دائما غتبقى 1 سكوند، كانت 2 سكوند غتبقى دائما 2 سكوند. اذا شنو هو الدور تي؟ هو المده الزمنيه اللازمه لكي تنجز نقطة من جسم
صلب في دوران حول محور ثابت دورة كاملة. إذا باش نبسطو هي المدة الزمنية اللازمة لإنجاز دورة كاملة. نقولو عليها متفقين؟ إذا غادي نرجع للسرعة الزاوية ديالي، غنخدم هاد العلاقة أوميغا شناهي؟ هي دلتا تيتا على دلتا تي. دلتا تيتا غادي ناخدو دورة كاملة، يعني في حالة دورة كاملة. اشنو عندي في حالة دورة كاملة؟ عندي دلتا تيتا تساوي 2 بي، يعني هاد الجي باش ينجز ليا دورة كاملة غيكسح لي واحد الزاوية اللي هي 2 بي. وشنو هي دلتا تي؟ هي الدور تي، لأن الدور تي هو المدة الزمنية اللازمة لإنجاز دورة كاملة، يعني هاد الجي غيدير دورة كاملة متفقين فاش؟ فواحد المدة اللي هي الدور تي. هاد الدور تي على حساب الحركة، كل حركة عندها دور خاص بها. إذا اشنو هي أوميغا؟ هي دلتا تيتا على دلتا تي اللي هي 2 بي على تي. ومن هنا غادي نجبدو العلاقة اللي هي تي تساوي 2 بي على أوميغا. تي تساوي 2 بي على أوميغا. هي هاد العلاقة تي تساوي 2 بي على أوميغا. إذا حنا حددنا العلاقة ما بين الدور تي وما بين السرعة الزاوية. غادي نمشيو دابا للمثال ديالنا. شحال عندي تي؟ تساوي 2 بي. شحال عندي أوميغا؟ هي 3.14 ديال بار سكوند اللي هي بي. إذا اش غيوقع؟ غيتختزلو غيبقى ليا 2 سكوند. دابا غادي نمشيو نحاولو نشرحو التردد لا فريكونس، الدور ولا بيريود، التردد لا فريكونس. إذا التردد ترمز ليه إما بإف أو إن، والوحدة ديالو هي الهرتز. نرمزو ليه إما بإف أو إن، والوحدة ديالو هي الهرتز. إذا غادي نعطيكم مثال، ناخدو مثلا تي تساوي 1 سكوند، وناخد تي تساوي 2 سكوند، وناخد تي تساوي 1 على 2 سكوند، يعني نصف ثانية. إذا تاوما ما معنى تي تساوي 1 سكوند؟ يعني هاد الجي غادي دير دورة كاملة في 1 سكوند، لأن شنو هو تي؟ هو الضرب والمدة الزمنية اللازمة لإنجاز دورة كاملة. إذا غادي يدور دورة كاملة في 1 سكوند. هنا غيدور دورة كاملة في 2 سكوند، وهنا غيدور دورة كاملة في نصف ثانية. إذا أشنو هو بعد التعريف ديال التردد؟ إذا التردد هو المدة الزمنية عفوا إذا التردد هو عدد دورات المنجزة خلال ثانية. إذا هو عدد الدورات المنجزة خلال ثانية واحدة. يعني شنو تعني بعدد الدورات المنجزة خلال ثانية واحدة؟ يعني باش غدوز عندي 1 سكوند الجي شحال غيدور ليا؟ واش دورة ولا جوج ولا ثلاثة ولا نص؟ غناخدو حنا أمثلة. عندي تي تساوي 1 سكوند، يعني اشنو هي تي؟ هي المدة الزمنية لإنجاز دورة كاملة. إذا هذا غيدور واحد الدورة كاملة في 1 سكوند. إذا شحال عندي عدد الدورات المنجزة خلال ثانية؟ إذا هي تي هي اف عفوا تساوي 1 والوحدة هي هات. إلا دار دورة كاملة في 1 سكوند، يعني عدد الدورات اللي غيدورها في 1 سكوند راه هي 1. هنا عندي تي تساوي 2 سكوند، يعني غيدور ليا دورة كاملة في 2 سكوند. إذا شحال هو عدد الدورات المنجزة خلال 1 سكوند؟ غيكون هو نصف دورة. وصلنا هنا في 1 سكوند غيوصل هنا شحال؟ في 2 سكوند. إذا هنا اف غينجز ليا 1 على 2 هرتز، يعني نصف دورة خلال ثانية واحدة، لأن في 2 سكوند غيدير ليا دورة كاملة. هنا في نصف ثانية غيدور دورة كاملة. إذا شحال هو عدد الدورات اللي يدوزها اللي غادي يدورها في 1 سكوند؟ اللي هي 2 اف تساوي 2 هرتز. فقط يعني إلا غيدور ليا دورة كاملة في نصف ثانية راه غادي يدور 2 ديال الدورات
الطوره الاولى غتكون في نص الثانيه والثانيه غتكون في نص الثانيه اخرى. الا جمعنا غيعطيونا جوج هاد. اذا هنا غادي نشوفوهم ما بين تي وما بين اف. كيبان ليا بلي راه اف تساوي 1 على تي، التردد تساوي 1 على الدور. اذا 1 على تي غيعطيني 1، 1 على جوج ها هو 1 على 1 على جوج غيعطيني جوج. اذا واش هي تي؟ هي دو تي على اوميغا. اذا الا قلبنا وردينا 1 على تي خصني نقلب هادي تي غتولي اوميغا على دو بي. غادي تعطيني اوميغا على دو بي. وهي العلاقه الجديده اللي غادي نزيدها، العلاقه ديالنا اللي هي اف تساوي 1 على تي تساوي اوميغا على 2 بي، بحيث ان اوميغا هي السرعه الزاويه الوحده ديالها هي الراديان بار سكوند. اذا انا عندي تي تساوي شحال 2 سكوند. اذا انا غادي تعطيني 1 على جوج غادي تبقى لي 0.5 والوحده الهرتز. اوكي. اذا حنا حددنا الدور وحددنا التردد. اذا كيف ما سالينا السؤال 1 وسالينا السؤال 2، دابا غادي ندوزو للسؤال 3 اللي غادي نقرا احسب سرعه نقطه من محيط القرص. اذا جميع العلاقات اللي حصلنا عليهم وجميع النتائج اللي حصلنا عليهم عندنا هنا، اذا بغاو سرعه نقطه من محيط القرص. اذا السرعه اللي تيهضروا عليها هنا فهي تيهضروا لي على السرعه الخطيه. اوكي. اذا السرعه ديال واحد النقطه اللي غنسميها انا ام، نسميوها اللي بغينا ولا ام ولا اللي بغيت. هذه النقطه ام فين كاينه في محيط القرص. اذا القرص بطبيعه الحال تنعرفوا بانه تكون فيه الماده الداخل، بينما الدائره تكون عندي الداخل فراغ. اوكي. اذا طلبوا مني من المحيط، اذا حددوا لي النقطه اللي كاينه فين في محيط القرص. اشنو غادي تعطيني النقطه اللي في محيط القرص؟ غتعطيني حاجه وحده، هي المسافه الفاصله بين محور الدوران والنقطه اللي هي الشعاع ار. اذا خصني نعرف بشحال بعيده النقطه ام على محور الدوران باش كنعرف السرعه. اذا انتبهوا معايا، غادي نعطيكم مثال في الفرق بين واحد جوج ديال النقط. يعني عندنا دلتا محور الدوران، عندنا النقطه او. عندي النقطه الاولى اللي غادي نسميها ا، والنقطه الثانيه اللي غادي نسميها بي. هاد المحور او اكس وهذا محور او y. مزيان. عندي هاد ا بي غادي تجي لهنا، تولي عندي هنا النقطه ا اللي غنسميها ا بريم، والنقطه بي اللي هنا بي بريم. فين هي المسافه اللي قطعت لي النقطه ا؟ هاي هي هاد القوس هذا، والمسافه اللي قطعتها بي هي هاد القوس هذا. اذا شنو تيبان لي؟ كيبان لي هاد القوس بي بريم اكبر من ا بريم، بينما تيكسحوا ليا كاملين نفس الزاويه اللي هي تيتا، كلهم تيكسحوا نفس الزاويه تيتا. اذا كلهم تيكسحوا نفس الزاويه خلال نفس المده الزمنيه، يعني عندهم نفس السرعه الزاويه. يعني جميع النقط التي تنتمي لجسم صلب في دوران حول محور ثابت تتميز بمقدار اللي هو تكون مشترك بيناتهم، اللي هي السرعه الزاويه اوميغا. علاش؟ لانهم كلهم تيكسحوا نفس الزاويه خلال نفس المدد الزمنيه. اذا اوميغا بالنسبه لجميع النقط هي دلتا تيتا على دلتا تي. اذا الدلتا تيتا اللي كتبتها لي تيتا الزاويه المكسوحه على المده الزمنيه. اذا جميع النقط عندهم هذا المقدار مشترك، ولكن السرعه الخطيه شنو تيبان لينا؟ تيبان لينا بلي راه في بي قطع ليا بي بريم على دلتا تي، بينما في ا قطع ا بريم على دلتا تي، و ا بريم اصغر من بي بريم، فبالتالي في بي غادي تكون اكبر من في ا. طبقين. اذا السرعه الخطيه بالنسبه لواحد جسم صلب تدور في دوران حول محور ثابت بالنسبه لاي نقطه منه، كلما ابتعدنا على محور الدوران كلما زادت السرعه الخطيه. اذا في بي كبر من في ا. علاش؟ لان بي بعد من محور الدوران على ا. دابا غادي نمشيو نحسبوا في ديال التمرين ديالنا. اذا لو بوين ان فين كاين في المحيط. اذا في يساوي، عندنا واحد العلاقه اللي هي معروفه اللي هي الشعاع
في السرعه الزاويه. اذا السرعه الزاويه والسرعه الخطيه تجمع بيناتهم واحد العلاقه اللي هي في السرعه الخطيه كتساوي الشعاع في السرعه الزاويه. الشعاع راه عندنا اللي هو 9 في 10 ناقص 2 متر، والسرعه الزاويه اللي هي 3.14 راديان بار سكوند. اذا هي 9 مضروبه في 10 أس ناقص 2 متر في 3.14 راديان بار سكوند. يلا الله يخليكم غادي تحاولوا تحسبوا هادي ونشوفوا شحال غادي تعطيكم. هاز الكالكولاتريس حسبتها تشوف فيها. إذا بالنسبة شحال عطاتني هنا لقيت 0.28 متر بار سكوند. خصك تلقى 0.28 متر بار سكوند. إذا غادي نزيدو هكا علاقة في تساوي R فوا أوميغا. الله يخليكم العلاقات خصهم يتحفظوا، ضروري خصهم يكونوا محفوظين. كيف ما سبق لينا وشفنا في الاسئله اللي سبقوا، بقى اخر سؤال اللي هو احسب المسافه التي تقطعها هذه النقطه بعد 10 دورات. اذا لنحدد المده الزمنيه اللازمه لانجاز 10 دورات هي اللي غادي نشوفوا المسافه. اذا انا غادي ندير واحد التذكير ديال الافصول المنحني والافصول الزاوي. اذا عندي مثلا واحد الجسم صلب، دائما نفس المثال لانه ابسط مثال. عندي هنا دلتا محور الدوران، عندي هنا المحور او اكس وهنا المحور او اي. مزيان. دابا غادي نجيو غادي ناخذ واحد النقطه هنا ام 0 اللي غتمشي واحد المسافه ام 1 وغتمشي واحد المسافه ام 2. هاد ام 0 كتقطع ليا واحد المسافه اللي هي ام 1 ام 2 وهي عباره عن قوس اللي هي اس 1. اشنو تساوي الاس 1؟ هي ام 0 ام 1. هي هاد المسافه من ام 0 لاش الام 1. دابا غادي ناخدو النقطه ام 2. هذه المسافه من ام 2 ام 0 تنسميها اس 2 اللي هي ام 0 ام 2. اشنا هو هذا؟ هو الافصول المنحني لابسيس كيرفيلي. متفقين؟ اذا الافصول المنحني دائما تنبداو من اس اي تساوي تنبداو من ام 0 هي اللي تنعتبروها الاصل حتى لاش حتى الام اي. بغيت اس 1 غنخدم حتى الام 1، بغيت اس 2 غنخدم حتى الام 2، اس 3 حتى الام 3 الى غير ذلك. اذا هنا دائما نقطة تقاطع المحور او اكس مع مسار حركة النقطة كنسميوه ام 0 ولا جي 0 ولا اللي بغينا نسميوه، غير هو تناخذوه اصل للافاصيل المنحنية، يعني هو الاصل هو الزيرو، هو منين تنبداو كنمشيو من هنا لهنا. بغينا عاوتاني الافصول المنحني ديال ام 2 تنمشيو من ام 0 حتى الام 2. عندي حاجة أخرى اللي هي الزاوية بين محور او اكس، الزاوية بين المحور او اكس والمتجه ام 1 هذه نسميها تيتا 1. إذا هاد الزاوية هذه غادي نسميها تيتا 1، بينما هاد الزاوية هذه من او اكس حتى ل او ام 2 غنسميها تيتا 2، بحيث اشنو هي تيتا اي؟ هي الزاويه ما بين او اكس المتجهه او اكس و او ام اي والمتجهه او ام اي. الا بغيت تيتا 1 تمشي ما بين او اكس او ام 1، تيتا 2 او اكس او ام 2. اذا كاينه واحد العلاقه ما بين الافصول المنحني والافصول الزاوي. هاد التيتا هذه فهي الافصول الزاوي، الافصول الزاوي. وشنو هو الافصول الزاوي باللغه الفرنسيه؟ هو لابسيس اونغولار. هذا الافصول المنحني لابسيس كيرفيلي. اذا تجمع بيناتهم واحد العلاقه اللي هي اس تساوي ار فوا تيتا. الافصول المنحني تساوي الشعاع مضروب في الافصول الزاوي. اذا كيفاش يمكن لينا غادي نعطيو مثال اخر؟ يعني يمكن لك انت ترسم واحد الدائره في الدار وتتاكد منها، ياك؟ وغادي تاخذ هذا المحور و اكس وغادي تمشي تاخذ شي نقطه كيف ما بغيتي. هنا
نسميوها ياك، وهادي نسميوها ازر. غتمشي غتشوف هاد المسافه تعبرها بمسطره، باش تقدر تعبرها بمسطره غتقسمها لمسافات صغار باش يكونوا مستقيمين وتجمعهم في الاخر. غتعبر هاد المسافه اللي هي اس ياك، وغادي تاخد هاد الزاويه اللي هي تيتا وغنضربها في الشعاع اف. الشعاع في تيتا غيعطيك اس، بشرط ان تيتا وفصول الزاوية يكون بالراديان، اس بالمتر و اغ بالمتر. اوكي، اذا كيفاش يمكن لك تحول من الراديان، كيفاش يمكن لك تحول من الدوغري للراديان؟ غادي نحاول نكتبها هنا، راه سهله. نرسم لكم هنا الدائره المثلثيه و اكس و واي. اذا بالنسبه للدائره المثلثيه هنا غادي ندير الدوغري في اليسار 0 دوغري، وهنا 0 راديان. هنا غتكون عندك 90 دوغري تكافئ بي سور 2 راديان. هنا غتكون عندك 180 دوغري تكافئ بي راديان. وهنا الى عاودنا درنا دوره كامله دو بي هي 360 دوغري. هنا هادي بالراديان وهنا بالدوغري. اذا لا بغيت نحول يكفي انني ندير العلاقه الثلاثيه، يعني الا لقيت بالدوغري غنحطها هنا وندير اكس مضروبه في 2 بي مقسومه على 360 باش نحصل عليها باش بالراديان. اذا لنحدد المده الزمنيه اللازمه لانجاز 10 دورات. هما بعدا شنو طلبوا مني؟ طلبوا مني المسافه اللي غادي تقطعها هاد النقطه، هاد ان غتقطع ليا خلال 10 دورات واحد المسافه معينه. حنا بغينا نحسبوا هاد المسافه، غادي نمشيو بحسب العلاقه التاليه: اس تساوي ار فوا تيتا. هادي الله يخليكم خليوها، هادي طريقه اخرى غادي نخليوها حتى الاخر، واحد الطريقه شويه صعيبه ماشي صعيبه غير هي طويله. اذا غادي نمشيو من اس تساوي ار فوا تيتا. اذا اشنو هي 10 دورات؟ 10 دورات يعني تيتا غتساوي 2 بي ان ياك، 2 بي في 10. تيتا هي 2 بي ان، اذا تيتا هي 2 بي في 10 اللي هي 20 بي. اذا اس غادي نلقاوها هي الشعاع اللي هي 9 في 10 أس ناقص 2 مضروب في 20 بي اللي هي تيتا. اذا هنا شحال غادي يعطيني تقريبا؟ غادي يعطيني هي 20 ب 18 اللي هي 180 في 10 أس ناقص 2 هي 1.8 بي. حتى كنت تحسبوها غادي تعطينا بالمتر، هي 1.8 بي غادي تعطيني القيمه بالمتر. دابا غادي ندوزو للطريقه الثانيه باش غادي نعاودو نحسبو عاوتاني اس، يعني المسافه اللي غادي تقطعها هاد النقطه ام. يعني فاش يقول لك المسافه 10 دورات، المسافه اللي غادي تقطعها يعني تيهضر لي على الافصول المنحني. اذا المسافه غادي نحددها هنا بالطريقه ديال السرعات. اذا اشنو عندي انا؟ عندي في تساوي المسافه المقطوعه على المده الزمنيه دلتا تي بريم اللي هي المده الزمنيه اللازمه لانجاز 10 دورات. وشنا هي دي؟ راه ما هي الا دلتا اس على دلتا تي بريم. دلتا اس هي المسافه اللي غادي تقطع عليها النقطه ام. اذا باش نحدد دلتا اس اللي هي دي المسافه المقطوعه، اشنو غتساوي ليا؟ في فوا دلتا تي بريم. دابا شنو خصنا حنا؟ خصنا دلتا تي بريم في، راه عندنا اللي هي 0.28. خصنا المده الزمنيه اللازمه لانجاز 10 دورات. اذا داكشي اللي درت هنا لنحدد المده الزمنيه اللازمه لانجاز 10 دورات. اذا دلتا تي بريم، اذا ملي غادي نجيبها، ملي غادي نجيب دلتا تي بريم عندي اوميغا تساوي دلتا تيتا على دلتا تي بريم، يعني
السرعة الزاوية تتبقى ثابتة، هي الزاوية المكسوحة خلال 10 دورات على دلتا تي بريم. إذا أشنا هي دلتا تي بريم؟ هي 2 بي فوا 10 مقسومة على أوميغا اللي هي 2 بي فوا 10 على بي. بي مع بي شنو غيبقى ليها؟ غتمشي شنو غيبقى لينا؟ غادي نختزلو بها، غتبقى ليا فقط 20 سكوند، تبقى ليا 20 سكوند. إذن أوميغا دلتا تي بريم هي 20 سكوند. غادي ناخد دلتا تي بريم ونعوضها هنا. عندي دي تساوي هنا في اللي هي 0.28 مضروبة في 20. إذا أشنو غادي تعطيني؟ إذا هي 2 غتعطيني 5.6 متر. إذا 5.6 متر. إلا حسبتو 1.8 وضربتوها في بي اللي هي 3.14 غادي تلقاو 5.6 متر، بخلاف الطريقة الثانية.